ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده ألذ طبق ممكن تجربيه. هنعمل رولات عيش سوري محشيه فراخ وعليها صوص ابيض، حاجه كده تحفه. هنعمله بطريقه سهله جدا جدا. اول ما تمشي على الخطوات وتعمليه هتبقي كلتي فعلا ألذ طبق، هيخلص لاخر قطمه. بس قبل ما نبدا الفيديو، دي قناتي اسمها تشتركوا فيها ولايك وشير لو عجبك الفيديو. يلا نبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه هنعمل مع بعض حاجه. اول حاجه هنعملها، هنجيب الفراخ بتاعتنا ونقطعها صدور فراخ مخليه، ونقطعها بقى كده صغير، يعني كأننا بنعمل شاورما، كأنك بتعملي فراخ للشاورما، تقطعيها صغير زي ما انت شايفه كده. الاكله دي بجد تحفه تحفه، هتخلص فعلا لاخر قطمه. اما تاكليها هتعمليها كتير جدا، مش هتعملي بقى السندوتشات السوري في الشاورما دي تاني خالص، هتعملي الصينيه دي على طول. هخلص بقى الفراخ كلها. بعد ما خلصتها هنحطها على النار، معانا معلقه سمنه ومعلقه زيت، ونحطها على النار ونقلبها لحد ما تبدا تبيض كده. اما تدي اللون الابيض ده، يعني تبيض كلها بالشكل اللي انت شايفاه دوت، هتبقى كلها بيضه. هنجيب بقى بصلتين ونخرطهم ونحطهم عليها، نخرطهم جوانح كده ونحطهم على على الفراخ بتاعتنا، ونقلب برضو. اول ما البصل يدبل هنجيب بقى عندنا فلفل الوان او فلفل اخضر، انا كان عندي احمر واخضر بس، برضو نقطعهم كده شرايح صغيره ونحطهم عليهم، ونبدا نقلب بقى لما كله ياخد ويدي مع بعضه. وهنبدا بقى نحط التوابل بتاعتنا. ما احنا هنعملها هنعمل كل الوصفه حاجه حاجه. التوابل بتاعتنا بقى عباره عن ملح وثوم باودر وبصل باودر وبابريكا وفلفل اسمر. البابريكا دي بتدي لون جميل جدا، عاملاها بابريكا عاديه مش مدخنه. وهنقلبها، بتاخد كل الموضوع ده بياخد من 10 دقايق لربع ساعه على البوتاجاز. بعد بقى ما بخلصها بسيبها وابدا بقى اعمل الصوص الابيض، هو زي البشاميل كده بالظبط. هجيب برضو معلقتين سمنه ومعلقه زيت، واروح حاطه كوبايه دقيق زي ما انت شفتي كده، وابدا بقى اقلب الدقيق كويس لحد ما لونه يغير. اول بقى ما لونه يغير كده هحط له لبن الحليب، هيكون جاي ساقع عادي جدا من التلاجة، او تسخنيه مش فارقه. طبعا على قد الكميه اللي هتعمليها، هتعملي مثلا حطي لتر لبن كامل. وانا طبعا عندي قشطه، بحب احط قشطه للبشاميل عموما او لاي صوص ابيض، عشان بتطعمه وبتخليه يعني بتخلي طعمه حلو وبتخليه مفيد. نبدا نقلب وهو على النار لحد ما يتقل زي ما انت شايفه كده. هنحط ملح وثوم باودر وبصل باودر وفلفل اسمر، بس دي التوابل اللي هنحطها على البشاميل او الصوص الابيض بتاعنا. اول بقى ما نخلصه كده نروح حاطين بقى بعد ما يسخن ويخلص نحط عليه كوبايه جبنه موتزاريلا. طبعا دي اختياري، والقشطه برده اختياري، ممكن تحطي القشطه وما تحطيهاش، والجبنه الموتزاريلا ممكن ما تحطيهاش. انا بقى عملته بالعيش السوري. ممكن مثلا عندك عيش تورتيلا تحطيه، عندك مثلا رقاق ناعم، رقاق طري تحطي عادي، عندك جلاش، مفيش مشكله، يعني اي حاجه اي نوع. انا جبت بقى الطاجن اللي هحط فيه، القالب اللي هحط فيه، حطيت فيه بشاميل من تحت الاول، وهبدا بقى اجيب العيش واحشيه بالحاجات اللي احنا عملناها. احط الاول خالص دي توميه، انا اللي عاملاها برضو، لو عايزين الطريقه بقولها لكم. وبعد كده احط جبنه موتزاريلا، وبعدين احط خلطه الفراخ اللي انا عاملاها بالشكل اللي انتم شايفينه ده، واحط عليه معلقه بشاميل واقفله، اعمله رول كده واحطه في الصينيه فوق البشاميل. طبعا انا حطيت توميه، انا عشان انا ببقى عامله التوميه في البيت. ممكن لو ما عندكيش توميه تحطي بشاميل بس وجبنه موتزاريلا. اهو تاني بوريكي تاني برضو، اهوت حطيت التوميه والموتزاريلا والفراخ وعليها تاني البشاميل وقفلت الرولات. بعمل بقى على قد على قد القالب بتاعنا. انا عملت 2 4 ادي 6 رولات اهمت، تمام كده. احط بقى على وشه كميه البشاميل. هو انا الكميه اللي انا عملتها عملت 2 يعني صينيتين يعني. احط بقى بشاميل، احط كميه حلوه، يعني احط كميه حلوه من الصوص الابيض على وشه لحد ما اغطي الرولات كلها. طبعا هي سهله جدا وما بتاخدش وقت، بس بجد بجد لذيذه وطعمه جدا جدا. اما تعمليها مش هتبطلي تعمليها، زي ما قلت لك مش هتعملي سندوتشات شاورما تاني بالعيش السوري. واحط بقى على الوش موتزاريلا، ولو عندي بقى زيتون مخلي احط زيتون مخلي، احط فلفل الوان، بتدي لون حلو وبتدي كمان طعم جميل، يعني كأنك مثلا بتاكلي بيتزا. رص الزيتون، واجهز برضو الفلفل الالوان واحطه على الوش.
طبعا انا بحط الزيتون والفلفل كمان للمنظر، يعني بيدي منظر جميل. ببقى ايده بقى الفرن بتاعنا بايد الفرن والشوايه، بايده على الهادي خالص وايد الشوايه على الهادي خالص، لانه اصلا ايه يعتبر مستوي، بس عشان الايه العيش يبقى لين. وطبعا البشاميل اللي فوق وتحت هيخلي العيش طري جدا، العيش السوري يعني او التورتيلا او حاجه. حطيته في الفرن حوالي 10 دقائق، ادت عليه الفرن والشوايه 10 دقائق. ده المنظر النهائي بتاعه، شايفين الجمال؟ حاجه كده تحفه، حاجه فظيعه بجد. شكله حلو جدا وطعمه حلو جدا، حاجه جميله. طبعا الناس اللي معايا لحد اخر الفيديو يا ريت تجربوا الوصفه وتقولي لي رايكم فيها، واتمنى ان الفيديو يعجبكم، واشوفكم ان شاء الله في وصفات جديده. ما تنسوش بقى لايك للفيديو، لو لسه ما اشتركتيش في القناه اشتركي فيها.